للمرة الرابعة على التوالي ريال مدريد يفوز على ريال سوسيداد في الأنويتا في مباراة كلها وجع قلب وكلها مشاكل. زي كل سنة الريال بيكسب غصب عن خيل منزانو، عن غرفة الفار، عن دين هويسن. شابي ألونسو ابتدى الماتش بتشكيل متوقع جدا: كاريراس، ميليتاو، دين هويسن، وباك اليمين كارفاخال هيلعب كل ماتشات الاوي، واضح كده، او كل ماتشات الاوي الصعبه. طبعا نص الملعب فالفيردي ما ابتداش عشان التصفيات والمشوار بتاع امريكا الجنوبيه. ابتدى شاوميني، داني سيبايوس، واردا جولر. وينج اليمين مستنتونو لا الماتش كبير عليه، راح معاده ابتدى ابراهيم دياز وفينيسيوس ومبابي. شفنا اول تلت ساعه واول 25 دقيقه ضغط كبير من ريال مدريد، وشفنا قد ايه في ضغط واستحواذ من ريال مدريد وكذا فرصه ضايعه. في بدايه الماتش شفنا جون ملغي من اردا جولر، صناعه كيليان امبابي اللي فورمه قوي وفايق جدا، بتسلل بقى تاني ب 2 سم بسنتي ونص. انا تعبت من الحالات التحكيميه دي، وتعبت من خيل منزانو، الراجل اللي بيحكم كل ماتش اوي لريال مدريد. اي ماتش معقرب كده هات خيل منزانو يرخم عليهم. طرد، لو جبت 5 بيشجعوا 5 فرق مختلفه وقلت لهم الكره دي طرد ولا لا، 4 يقولوا لك مش طرد، وواحد طبعا يقول لك طرد صحيح 100%. وطبعا انتوا عارفين الواحد ده بيكون بيشجع مين. طرد اقل ما يقول عنه انه غبي من دين هويسن. مش اول طرد ياخده مع ريال مدريد. فاكرين طرد دورتموند اللي كان في كاس العالم للانديه، اللي عقد الماتش على ريال مدريد برضه في اخر 3 دقائق، واللي خلاك تخش ماتش باريس في كاس العالم من غيره؟ دين هويسن لازم يرسى كده ويهدى ويعرف انه مش كل كوره يعمل عليها فاول بالشكل ده، ويعرف يختار الاماكن اللي يعرف يعمل فيها فاول تكتيكي بالمنظر ده عشان الماتش يتغير ويتشقلب، وريال سوسيداد وجماهير ريال سوسيداد يجي لها الامل انها ترجع في الماتش. لولا قبل نهايه الشوط الاولاني يطلع كيليان امبابي. كيليان امبابي المهاجم الوينج اللي خط هجوم لوحده، الراجل بيهاجم بطوله، واللي هيطوله هيديهوله. يعني جاله باك يمين ريال سوسيداد على الخط، راح مرقصه مكلفته كده ومعدي ومباصي لاردا جولر، جون تاني اردا جولر حطها بوش رجله الخارجي. حاجه مفيش احلى من كده. وهجي لك لاردا جولر، الراجل اللي بيلعب نص ملعب. لو جبت حد من اللي بيتفرجوا على اردا جولر طول السنين اللي فاتت وقلت له ان الراجل ده هيكون لاعب نص ملعب بيلعب رقم 8 وهيبقى من احسن لعيبه ريال مدريد، هيجي يقول لك الراجل انت ما تفهمش حاجه. بس ده الفرق ما بين تشابي الونسو وما بين المدرب اللي كان بيمرنا السنه اللي فاتت. الراجل خلى اردا جولر نسخه مرعبه في نص الملعب، ضغط، تحولات، هجوم، اسيستات، كل حاجه، عشان يبقى نسخه مصغره كده من حبيب قلبي مسعود اوزيل. ريال مدريد في بدايه الشوط الثاني بيلبس ضربه جزاء مع تغيير تشابي الونسو اللي بيسحب فيها ابراهيم دياز وبيلعب فالفيردي، وده كان تغيير تكتيكي صح 100%. بس ضربه جزاء تيجي تصعب الماتش في الدقيقه 55 حاجه و50 عشان تشابي الونسو والمدرب الصاحي واقف على الخط يعمل تغيير. عايزه مدرب قلبه قاعد وما بيخافش من حاجه. الراجل يسحب فينيسيوس جونيور وداني سيبايوس وينزل فران جارسيا وينزل اسينسيو، يلعب 4-4-1، يلاعب فالفيردي هاف رايت، والناحيه الثانيه فران جارسيا هاف ليفت قدام كاريراس، واثنين نص ملعب شاوميني واردا جولر، يعمل خطين دفاع كده قدام امبابي. وطبيعي ان انت تستقبل هجمات، وطبيعي ان الريال سوسيداد يضيع فرص عشان بيلعب في ملعبه، عشان انت استنفذت الشوط الاولاني وعملت مجهود بدني محترم. لكن الفرق والحاجه الجميله ان لعيبه ريال مدريد كلها كانت بتستموت على ال3 نقط النهارده. الراجل مخلي اللعيبه كلها بتلعب بروح عاليه جدا. يعني شفنا ميليتاو مستواه بيعلى، شفنا ألابا المعفن الجربوع نزل موت نفسه على الكوره. اسينسيو الراجل واضح ان هو ما عندوش ثقه في نفسه لحد دلوقتي، بس نزل موت نفسه على الكوره. ودي تبين لك قد ايه ان بقى فيه روح جامده جدا ما بين اللعيبه، واصرار ان هم يحققوا حاجه للفرقه ويحققوا حاجه لتشابي الونسو. كل ماتش كده بيبقى فيه شويه نقط ايجابيه وفيه نقط سلبيه. نقط سلبيه هو موضوع هويسن ده بس. نقط ايجابيه كتير، لعيبه مستواها بيعلى ماتش عن ماتش. اذا كان كاريراس بيثبت نفسه اكتر، اردا جولر بيتالق وبيبدع اكتر واكتر، والراجل خلاص بقى مهم جدا في نص الملعب. انا مش متخيل لما بيلينجهام يرجع جولر هيبقى دوره ايه، ومين هيفيد مين، مين هيبقى افيد. بس تسلم يا تشابي الونسو على توظيف اردا جولر في المكان ده. ميليتاو بيتحسن بكتير طبعا، انا عمري ما هفضل عندي ثقه في ميليتاو، بس الراجل بيتحسن بصراحه. والفرقه في الصداره لمكسب رابع على التوالي، وطول ما انت بتكسب وطول ما برشلونه وراك فانت مصدر الضغط لبرشلونه، وطول ما هم عندهم مشاكل والملعب والاصابات فانت فرصتك والثقه
اللي بتحطها الجماهير فيك، والثقه اللي ما بين اللعيبه والمدرب بتزيد اكتر واكتر. ولو وصلت ان انت تفضل متصدر لحد التوقف الدولي الجاي، فرصتك في الدوري بتزيد شويه، يعني بدل ما 50-50 تبقى 55 لريال مدريد 45 لبرشلونه. فده مهم جدا، وده مهم ان اللعيبه تصدق في نفسها وتصدق انها تقدر تكسب الدوري من هانز فليك، وتقدر تحقق كمان سلسله انتصارات، مكسب بيجيب مكسب، مكسب بيجيب مكسب. اهم حاجه شفتها النهارده بصراحه تشابي الونسو، قد ايه الراجل ذهنه حاضر وبيغير على طول وبيواكب احداث الماتش. ويعني تسلم دماغ تشابي الونسو. وريال مدريد في الصداره، وزي ما بقول لك كل مره اصبر والخير جاي مع المستر تشابي الونسو.